خطر السرطان من المبيدات الخضراء، شو عم بيصير بين الزراعة والصحة. اليوم بدأنا بخطوة 1000 ميل. موت غريق وحوادث طريق، قدر أو إهمال. الدنيا كلها ما بتعزي. قداسة وفن ابتكار احتيال باسم الكنيسة. شو قصة نبيل وناجي؟ مين ضبط غش الامتحانات ومين قدم عن مين؟ الضابط بخبر الحكاية بعلم وخبر مع غادة عيد، لحد 9:30 المساء، مباشرة على ال MTV.